شك ان دعم الدولة كان مساهم اكثر في انجاح عملية الحصاد. الحمد لله، الدولة وفرت لنا آلة الحصاد وعطاتنا الزريعة و les engrais وخدمنا. شحال في الهكتار؟ لا، العام ناقص من ناحية الأمطار، لا ما فوتوش 15 15 قنطار في الهكتار. عاودوا دير لي phrase مليحة باش نجموا نفوتوها.